كمي توعلو تخاتتلتي مدبات ماكل غولغول سبورت نولومي ربع 10 سنه زدالنا يو قداماي زور تحستو علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم باخبروت نعدم هاجراويت كانتا أرجنتينا تمالي زكايدتهم حزنتاو قطم من هاجراويت كانتا آيسلاند سلسته باراب سعرت اللو صوتا ميسي ناب ميدا تمليسوم زقطم نا أرجنتينا قدمنت كبران معقاب تاعتو وانج عالم كلتشحن عسران شدشتن نيمود داتا نيم حزنت صوتا يوم اتي 88 تنشحن 43 دقف تسترخبلو اب اوفرن ألاباما بزركب ستاديوم جوردان هيرس تخايدة صوتا اب تاريخ اتا قزقات زلعالة تساتفو دقف تاب كعس أجري كوينيو تمزجيبهم أبتي صوتا فالنتين باراكو مجمريا قداماي إبراب شامناي دقيق كاب صندوق وصايب زرخبا كعسو مستنكر شو تمزجيبو لدات كفيتوام ليونيل أندريس ميسون كاب مهرم تحاوي أبقال أي إبرا تغيرو دحرمتاو أو وشتحيدة دقايق زقبرات أمراوي تأسيستم مارتينيز بحلاو لدات تعنكفو فتسون كلاع توهيبوام نتاني فتسون كلاع عدل نابشوت بمغيار مريحنت غانتو عصفي كعبي جيروام تياغو المدا بوغون عمبل 85 دقيق سالسيت شوتو مزجيبو صوتا بعوت هاجراويت كانتا أرجنتينا سلسته ببادو تزازيموم انجليزاويت كلب مانشستر يونايتد اب ذكرامات اب قدمه وددر عامه سبورت مسريكس هام اتلتيكو بي اس جي اس ميلان كتقط مدبات كم سرعه افليطا اب تعتي حدش قوام اسلطان مايكل كاريك يونايتد 18 حمله اب هيلسينكي انصار ريكس هام بتكايدو صوتا ناب قطم كتملسيا بزيكا زدما دحر 6 معالتات اب هاجر نروي انصار نروجاويت كلب روزنبرغ دحر مصواتا حدا نحاسه اب رسه كتما شودن ستوكهولم مس اتلتيكو مدريد كتغطميا كالاي صوتا اب هاجر شودن دحري حدا سومن انصار فرنساويت كلب بي اس جي ابي توبري قدمي كاريك مستصاوتو ناب دابلين بمخاد 12 نحاسه مس ليدز يونايتد زكايدو صوتا كخونيوم مانشستر يونايتد نيمود داتا صوتا قدمه وددر عامه سبورت 15 نحاسه اب هاجر بولند كتما وركلاو أنصار إيطالياويت كلب إس ميلان كونيوم زمالت دما زمت عامت بريمير ليج عاد انجليز يونايتد نيمود داتا نيم حزنت صوتا دحر مكيادا حدا سومن صنيحو 22 نحاسه كجمريوم اسبانياويت كلب اتلتيكو مدريد نا ارجنتيناوي اتقعيا هوليان الفاريز كابريال مدريد زقربلا كبروسن كلب سبره 150 مليون يورو زبصح واغا بوق انصيغاتهم ابز حلفه معالتات بريزيدنتاوي مرچا كايدا بريز داغماي كمرحا مخانو زفلطت ريال مدريد نا اتلتيكو مدريد 150 مليون يورو عدمه كم زقربت سرغاغص وغعو مغلصي بمزرغها زي تلمده سغمتيا وسيدام اتلتيكو مدريد نت عدمه بونبو افريسا بقطا نابتا الفاريز 500 مليون يورو ذهبتو لعلنا مفاتيح عنقص اتوي كتساغريو كتبل حبيراتا نزي زينا صعيبو اتلتيكو مدريد بوقعي بمحبراو مراخبيتاتا بلا ناي اسحاق ايموجيتات لطيفان كلب ريال مدريد بقلصي بانترنت كتلاقصلات رايا اتي دراماتيكاو چرتا بقطا مس بوليتيكاو ملكع ريال مدريد زتاساسريوم بريزيدنت كلب ريال مدريد فلورنتينو بريز قدمت ابزي قربا وان استغبر مرچا ووتن ترا كوينون حدا عابي كوب جالاكتيكو ب 150 مليون يورو كفرمو قال بمتاو غوسغاسا كايديوم اتي ورتات فلمان ابت تاي كلب بايرن ميونخ مايكل اوليزا زملكته كوانت نبره بايرن ميونخ جن اب قدم حزب وصيا كتشوتو كم زي تخل محبرا بريز الفاريز كم علامو غيرو كغلص اگديدوام زي كحد ارجنتيناوي اتقعي هوليان الفاريز ابز وان امل اوروبا ازيو زمنني كوين زلو تصاوتايوم قدم حجي بارسلونا 100 مليون يورو زقربتو چرتا تنصيغو منبارو زذكر كوينم غون نايزون نويح اوان صنحه تقداسنت انجليزاويت كلب ارسنالن فرنساويت كلب باريس سنت جيرمان ونالوم اتي قند سراح بريزيدنت فلورنتينو بريز بارسان استصاوتاي منتي كي تفرمو بزلوا فاينانساو درت ابز بصحيو زلو چرتا بصحا تفرمو كم زي تخل تگنزيبو زغرو چرتايوم از مالت بريز بحنت امني نسلسته اعواف زبل مسلايو تطقيمم نت مبصعا اتكبيرو غداي اوليسا كيفوشلو ناب الفاريز طويوم بارسا كي تفرمو دما تاكو غير لا يركبم
እዚ ከምዚልን ከሎ ገለ ካብታ አትሌቲኮ ማድሪድ ንሪያል ማድሪድ በአሽሙር ዘላገጽትላ መግለጺ እንትራ ጠቂስና ሓደ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት ደጋፊ አትሌቲኮ ማድሪድ የዝበሎ ቪዲዮ ቆሪጽ ኪዮልኽ ኢላታ ከም ዝዝከር ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት ካቴድራላዊት ቤተ ክርስቲያን ሊዮን ትማሊ ኣብ በርናቡ ሜዳ ሪያል ማድሪድ ተረኺቦም ነይሮም ክልተ ንዘለና ጨዋ አካይዳ ዘቅረብናዮ ምስጋና ተቀቢልክዮ ትኾኒ ሓቂ ምዝራብ ግን ዘመስግነካ ሰብ የለን ኢላታ ሰለስተ ብዛዕባ ሁሊያን አልቫሬዝ ፈጺምና ዝኾነ ኣይንሓስብኒና ክትብል መልሲ ሂባታላ ኣርባዕተ ካብ ባርሴሎና ንላዕሊ ንስኺ ኣስሒቕኒ ከመይ ጌርና ምሳኺ ብሰላም ብሓባር ክንነብር ንኽእል ክትብል በኣሽሙር ዘሊፋታ እንግሊዛዊት ክለብ አርሰናል ንወድ 21 ዓመታት ቃይ ክለብ ጁቬንቱስ ኬናን ይልዲዝ ቦግዒ ምርመራ ኳን ተገበረታ ኢጣልያዊት ክለብ ግን ነቲ ጻውዒት ንድሕሪት ከም ዝመለሰቶ ጋዜጣ ዘአትሌቲክ ገሊጻ በመሰረት ጸብጻብ ጋዜጣ ዘአትሌቲክ ጋንታ ሚኬል አርቴታ እዚ ቱርካዊ አህግራው ተጻዋታይ ኣብዚ ክራማት ብጥብቂ ናብ ዕዳጋ ከም ዘይቀርብ ዘይርጉጽ ቃላት ተሓቢርዋ ክብሉ ይሕብሮም ኢጣልያዊት ክለብ ጁቬንቱስ ነቲ ምርመራ ሙሉ በሙሉ ብምዕጻው ኒይልዲዝ ከም ዘይትንከፍ ቀንዲ ተጻዋታይ ናይ መጻኢ ፕሮጀክት ከም ትሪኦ አፍሊጣላ ብዜካ ዝድማዚ ተጻዋታይ ኣብዚ ቀረባ እዋን ክሳብ ሰነ 2030 ንነዊሕ እዋን ዝጸንሕ ውዕል ብምፍራሙ ዋግኡ ልዑል ከም ዝኸውን ዘይሰሓትዩ እቲ ዝተገብረ ውዕል ድማ ንጁቬንቱስ ክትሸጦ ኣብ ትሕቲ 0 ጸቕጢ ይቕምጣ ድሕሪቲ ቁልጡፍ መንጸግቲ አርሰናል ናብ ካልእ ሸጦታት ተሰጋጊራ ኣማራጺያ ንናይ ጸጋም ተጻወቲ ትጥምት ከም ዘላ ይግለጽ አርሰናል ዋንጫ ፕሪሚየር ሊግ ድሕሪ ምዕታራ ንሓይል ጋንታ ንምህናጽ ዓለም ለኻዊ ደረጃ ዘለዎ ናይ ጸጋማይ ክንፊ ተጻዋታይ ክደሊ ጉድን ኮይኑዋሎ ይልዲዝ ድማ ሓደ ካብቶም ላዕለዎት ዕብየት ዘርእዩ ዘለዉ ተህቦታት ኣውሮፓ ተባሂሉ ዝግለጽ ተጻዋታይ እዩ ናብ ካልእ ዜና ምስንሰግር እስጳኛዊ ተጻዋታይ ማርክ ኮኩሬያ ኣብዚ ክራማት ካብ ቸልሲ ክወጽእ ከም ዝደሊ ነታ ክለብ ኣፍሊጥዋሎ ክብል ጋዜጠኛ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ሓቢሩ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ኣብ ዝሓለፈ ግዜ ከም ዝገለጾ ምቹ ነገር እንተዳ መጺኡ ናይ ምውጻእ ተኽእሎሎ ክብል እኳ እንተገለጸ ኣብዚ ቀረባ እዋን ዝወጸ ሓድሽ ሓበሬታ ግን እቲ ተጻዋታይ ቸልሲ ኣብ ኣውሮፓ ውድድር ዘይምህለዋ ክወጽእ ብንጥፈት ከም ዝሓተተ ይሕብር ክለብ ቸልሲ ብወገና ንመሸጣ ቀጠልያ ብርሃን ክትውልዕ እንተዳ ኮይና ካብ 40 ሚሊዮን ክሳብ 50 ሚሊዮን ዩሮ ሒዛ ዝመጸት ክለብ ጥራሕ ክትብርሃላ ዋጋ ቀሚጣላ ማርክ ኮሪያ ናብ ባርሴሎና ንምምላስ ቀዳምነት ዝህቦ ዘሎ ኮይኑ እንተኾነ ግን ዝኾነ ናብ ካቴድራላዊት ክለብ ባርሳ ዝግበር ምስጋር ኣብ ምውጻእ አሌሃንድሮ ባልደ ዝምርኮስ ክኸውን እዩ ብዘካዚ አትሌቲኮ ማድሪድን ሪያል ማድሪድን ኩነታቱ ብቀረባ ይከታተልዎ ከም ዘለዋ ይግለጽ እዩ ኣብ ፕሪሚየር ሊግ ድማ ማንቸስተር ዩናይትድን ማንቸስተር ሲቲን ምዚ ተጻዋታይ ዝተሓሓዛ ክለባት እየን አሰልጣኝ ክለብ ቸልሲ ቻቢ አሎንሶ ንማርኮ ኮሪያ ክጸንሕ ንምእማን ምስ ኮሪያ ከም ዝተዛራረበ ይግለጽ እዩ አሎንሶ ንዝወደ ሃገሩ ክቆጽሎ ድሌት ኳ እንተሎ እዚ ተጻዋታይ ግን ኣብ ስታንፎርድ ብሪጅ ዝጻወተ ምዕራፍ ከም ዝተዓጽወ እዩ ዝቆጽሮ እዚ ጥራሕ ዘይኮነ ክለብ ቸልሲ ካብ ኣውሮፓዊ ጾታታት ምብኳራ ናይ ፋይናንስ መዝገባ ሚዛን ንምሃብ ጸቕጢ ይግበረላ ኣሎ ኣብዚ ቀረባ እዋን ንናይ ጸጋም ተኸላኸላይ ጀራል ሃቶ ስለ ዘምጸቶ ድማ እቲ መስመር ርጉእ ምዃኑ ተረዲያ ዋግኡ ክሳብ ዝተማለ ንማርኮ ኮሪያ ንምክልኻል ኣብ ኣፍ ደገ ደው ኣይክትብልንያ ናይ سعودي برولي كلبات النصر مس الهلال نتزاوتاي كلب بارسلونا رافينيا نمعداق 80 مليون يورو كخفلا نعود ما لعل ناي دموز اتاو كهبو دلوات كم زلوا تغليصوم بمسرت صبصاب موندو ديبورتيفو كلتين كلبات سعودي عرب بابليك انفستمنت فند زدغفا بمخانن نزي برازيلاو ناي كنفات قايق اند علامه انغيرون اولوا رافينيا ابزو وانزي اب عامت 12 مليون يورو زغمت صورياتاو دموز زركب زلو كوينم نزي دما بربعه عصفي بموسخ اتاويون 48 مليون يورو صوري اب حد عامت سبورت كخون مدب كم زغبرا ينغرلن يخون امبر رافينيا اب اسبانيا ناي مصوات حلم بغصالي دغاغيم بمغلاص كساب وعلو اب 2028 زودا ام بارسلونا كصنح كم زدلي زغلصم اب تحتا سلطان هانس فليك زبلص بقعاتو رخيب بمهلاو دما ننفسو كم زين ناصاصل اكل ناي نويح مصاي تاغانتاي زوصرا
بزيكازي تاكلب نزود 29 عامت ناي كنفات قعي كابتي كخفل زحسب زلو كفليت عزيز العلواقا كم تبو ينقر بورد تا كاتيرناوت كلب وحدو كابتيس عاكساب 100 مليون إيرو واقا غميت اللهم زي بارسا تحطو زلا واقا نتن كلبات زيسق مكان تزيكونم رافينها عب أوروبا كتسنح بزلو دليتكن اتمسيقار كون كخون زلو تخولو تسبي بيوم تزاوتاي كلب أرسنالن هاجرايت كانتا إنجلاندن نبر نحجي تنتان كوعس سجري إيان رايت ناوادا دبا وانج عالم كلتاش حين سران شديشتن قد مزود الدر مجمارو بازي سمعت استحوصو قالات نغيفوام إيان رايت أبو قعو قزات محبرا مرة خبيتاتا بزرقو صحوف نتود الدر عامتن هكوتن زملو وانج عالم كبل بمقلات ازم السعوك اند مخنياتات تغيسوم زي تزاوتاي نبر اقدا سمالاو دانيان قلولاو فيزان كاب مطونو زحلف واقا نبرتن كبري ناي ميدا تكيتن ناي منقد اير تكيتن اتا وانج عالم تعوت كانتا اب ميدا وشتي كاب زقات ما وددر بتوساخي كاب ميدا وصاي زلوا كبير ساقمن قلولاون حاليفا كم تعوت كليسوم زي اتقعي هاجراويت كانتا انجليزن كلب ارسنال نبر اب محبراو مرخويتاتو ابزلطفو حيال ملأختي نفيفان امريكان بخبيد بوليس دوباتن لعلا عاقن وصايتاتن حاتاتي زي مهلاو نغيفوم شلمات بلس أفريقيا أو دانيا زرخبة الصومال أو دانيا عمر عبد القادر آرتان أب أهجراو معرفون فرت ميامي بجمرك حلوة دوباتن أمريكان خياتو كم استقل كلن بدحريد ما كاب زر فيفا كم استعلين زقل زينات تزرقي حيوم أبزد ما رايت أب نفس وكف حيدة ساعات كالزان تايم يتي كالزان تا دقفتي تخحيدم تساوتي تخحيدم سبسلطان تخحيدم غاز تنياتات تخحيدم حجد ما ديانو بحق ديو أنقاريت هاجر نزعابي وددر كم زعينت باري كهلو عزلو ويلو حد تقريبهم بزيكازي رايت مسكاتر وانج عالم كلتاش حين عسران كلتن بمن تزار أمريكان من تاي كم تنز حلفا ينقر تهاجرات زقات من عالماو مكتتالن نغفيتا مرة خبي بزهانن زيقات ما زلون بقلتسي حتى العلوم أبقال زينان إنجليزاوي تخلخلاي كيران تريبير كابني كاستل بنزا زسغاغرتون أبتحتواي ديفيجن تمليسا زلا وولفز ناتقعيا نبر راول خمينزون كاب فلهام داق ما يبنزان مفران بنايكل تعمت وعل تسامامي عام أبوانج عالم نهاجرو مكسيكو نموكال أبعد زلا زور 35 عام تساوتاي حكمنا ومرمرا وديوم أبميدا موناليكس نتوساق عامت كناوح أمارات اللوام مسور 35 عام ملو تخلخلاي هاجرايت كانت إنجليز نبر كيران تريبير بمخان ذكرمات قال اي بنصا زفرمه تصاوتاي تاغان تاغوينلوم تريبير ابني كاستل دحر موصو نخلت عامت مسول فسك صنح قال اتيو كتامو كمزن بره ابز حلفه قال ساعات تغليصو نيريوم يزي كمزيلون كله راول خمينست مال سوني بفلهام مستما موداتا ورح سنه وعلم مستوده كابتن بريمير دي كلب كوصو استدالو تصاوت تبايلو تزرزيريوم ناب وولفز مملاسو نتقدم حجي كاب بنفيكا دحر مسغارو امونغو 2018 23 زنبره غزيم مستا كلب زمزغبا 50 شوعتن شوتاتين 166 صوتاتن كوسخ يخيليوم زي عوت سممع خمينز مستا حاموس ينغاري توانج على مكسيكو اباغراو سراح ابزر كبل زل اواني تفصيم زلوم وولفز حلف عامت ابتاعتواي سليدا بريمير ليج تقميطا دحر مودا نابتليك تملس داغ ماي غانتاك تانت تسعرالا ازمال دما دحري 2017 نفلم اوان ابقال اي درجه ليغ عدي انجليز كتتصاوتيام موداتا بعلت بيت بحدقا مكينا هيوت السانة تساوتاي كلب ليفربول نبر دياغو جوتا زغنت رورت كارديسو اكال نايت فيفا قد موانج عالم زغبر زلو دبداب بيتات نابان دي روبرتسون لبز تنكف دبداب بيت صحيفالام نساب صحفا عندي نزا دبدابي بنافقوت مسغانا لعلو كل دما بخور عاتي صحفلكا زلهم دياغو بزح غزي بزعبا خايزارب نيرو اتي زكافلكا عركنت اتي بحبار زحلفكايو قالسي اتي بدوتات اتي ساق اتي كعس اغريكم دما حلمخا تبل
ወሲኻ ዋንጫ ዓለም ሓደ ካብቶም ሕልምታት ዲያጎ ጆታ እዩ ነይሩ እዚ ድማ እቲ ናብ ሜዳ ክትረግጽን ከለኻ ብማዕረን ኒሕን ስምዒትን ዝተኸፈልኩሞ ሕልሚ እዩ ኣብታ ስኮትላንድ ድሕሪ ክንደይ ዓመታት ናብ ዋንጫ ዓለም ዝሓለፈትላ መዓልቲ ቃላትካ ሰሚዐ ስምዒትካ ምስ ተረዳእኩም ዲያጎ ጆታ ካብ ሜዳ ፈጺሙ ከም ዘይረሓቐ ፈሊጠ ኢላ ነቲ ታሪኻዊ ህሞት ጋሃዲ ብምግባርካን ኣብ ዋንጫ ዓለም ቦታኻ ብምውሓስካን በይንኻ ናብኡ ኣይትኸይድ ኢኻ ሕልሙ ምሳኻ ክትስከሞ ኢኻ ንስኻ ጥራሕ ናብ ሜዳ ከም ዘይትረግጽ ፈልጥ ዲያጎ ጆታ ኣብ ሓሳብካ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ስጉምትኻ ኣብ ልብኻን ምሳኻ ክህልዩ ክትብል ጽሒፋት ኣሎም ቀጺላውን ካርዴሶ ስለዚ ሎሚ ከመስግነካ ደሊ ስለ ዘይረሳዕካዮ ይቕኒልና ምሳኻ ተሰኪምካዮ ስለ ዝኸድካ ይቕኒልና ቃንዛ ክሳራ ናብ ሓይሊ ናብ ዝጽባቐ ስለ ዝቐይርካዮ ይቕኒልና ኣብዛ ገዛ መዓልታውን ገብሮkom እዩ ብጣዕሚ እዩ ዝሕበነልካ ወትሩ ድማ ክሕበነልካ እዩ ነታ ሕልሚ ብቕረባ ሒዝካያ ኣለኻ እንዲ ንዓኻ ንዕኡ እንበር ብፍቕርን ምስጋናን ኩሉ ደገፈይ ንዓኹም ሩት ካርዴሶ ክትብል ልቢ ዝትንክፍ ደብዳቤ ጽሒፋትሎም ሰላም ክትታልኩም ንመስገን ንሕጂ ዝብልናይ መደባት ስፖርት ነዞም ክንከታተሎም ዝጸንሕና ይመስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል መደብ ካልኦት ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ንኹልና